نجدد الترحاب بضيفنا الكريم مشكورا كل الشكر على تلبيته لهذه الدعوة. إذن بحديثنا عن الشعر ككل يطرح سؤال جوهري ومحوري. إذن ما هو الشاعر كشاعر سواء بقدمه منذ العصر الجاهلي إلى العصر العباسي إلى الشعر الحديث أو ما يعرف بحركة البعث والإحياء؟ طرح تساؤل كبير حول ما هو الشاعر ككل، إلا أن الجواب بالرغم من تواجده في الكتب القديمة لم يترسخ إلا مع إيليا أبو الماضي بشكل كبير، فقال أن الشاعر هو الذي يشعر بما لا يشعر به غيره فقط ببساطة، أي أن الشاعر في لحظة تجود قريحته الشعرية فتجود ويكتب بشعور لم يشعر به أحد من قبل. ولذلك هناك أصبح ما يسمى بالاستباق الشعري، أي أن الكاتب أو الشاعر يكتب قصيدة وبعد مدة طويلة يأتي شاعر على غراره أو على منواله فيخطو نفس خطاه ويأخذ منه ويأخذ من هذا ويأخذ من هذا فيكتب. وهذه حقيقة الشاعر. فالشاعر فلن يكون هناك شاعر أصلي كالأصل، وإنما الشاعر هو عبارة عن تجربة لقراءات متعددة. فأحد أبرز الشعراء في العالم عرف أبي تمام عرف التصدع وطبعته أراد أن يصبح شاعرا فسأل شيخا أريد أن أصبح شاعرا فقال له احفظ 1000 بيت ثم أتى قال حفظتها قال تنساها ذهب وقال نسيتها قال الآن أصبحت شاعرا لأنك عندما تريد أن تكتب ستحتاج كلمات هذا وكلمات ذاك وكلمات هذا، لأن الشعر ببساطة ليس وحيا وإنما هو علم يكتسب أو معرفة تكتسب. إذا اليوم معنا الأستاذ وهو متميز وعرف سواء بدواوينه الشعرية المتعددة سواء بإلقاءاته أو بترسيخه لحركة الشعر العربي الحديث في المغرب. فإذا تحدثنا لدى المشارقة عن أدونيس أو عن أحمد بن جعفر سنضع بينهم أستاذنا الفاضل حتما. نعم السيد الأستاذ ملياني حتما فهو من الرواد. إذا الأستاذ ملياني له مجموعة من الأعمال الشعرية، مجموعة من القصائد، منها ما هو اعتمد من طرف أساتذة جامعيين كقصائد نموذجية تدرس للطلبة. إذا فليس من العبث أن يأخذ أستاذ جامعي متخصص قصيدة للأستاذ ملياني ويدرسها لنخبة من طلبته. وأيضا الآن وحدات ثالثة أو ما يسمى بالماستر الثالث تأخذ دواوين الأستاذ كنموذج تقوم بتحليلها ودراستها. لكي لا أطيل نعطي الكلمة أولا للأستاذ ملياني لكي أخواتي إخواني أبنائي وبناتي أعزاء العزيزات، أولا أنا سعيد جدا بوجودي بينكم في هذه الربوع التي أزورها لأول مرة، محفوفا ومحاطا مغمورا بكل هذه الوجوه والعيون الثقافية والتربوية عزيزة التي تبدع وتمتع وتستمتع أيضا بالجمال بكل أنواع الإبداع والجمال. أولا تحية تقديرية العالية والغالية الرقيقة والعميقة والصادقة للسيد المدير للأستاذات الكريمات وللأساتذة الأعزاء الأصدقاء وللأستاذة التي شرفتني بهذه الدعوة الكريمة، ولكم ولكن جميعا التحية التقديرية العالية المفعمة أولا بكل المحبات والصبابات
وبمناسبة هذه الأعياد، أولا عيد المرأة، عيد الربيع، وعيد أو اليوم العالمي للشعر. لا شك تسمعون وتعرفون أن في مطلع الربيع، كل ربيع من سنة ديال 21 مارس هو يوم عالمي للشعر. هذا اليوم العالمي للشعر يرجع الفضل فيه في سنه، يعني في اليونسكو، في الأمم المتحدة عموما، إلى المغرب. فالبيت الشعر جمعية وطنية سميتها بيت الشعر في المغرب تقدمت بهذا الطلب إلى عبر طبعا الحكومة. الإجراءات خصها تكون رسمية عن طريق الوزير الأول سابقا وزير الثقافة، والمغرب رسميا تقدم إلى الجهات الأممية العالمية بهذا الطلب فاستجيب له. فإذا هذا اليوم العالمي للشعر الذي نحتفل به مطلع كل ربيع يعود الفضل فيه إلى المغرب، إلى وطننا وإلى مبدعينا ومثقفينا وشعرائنا. هذا أولا. قلت الجمال الذي يتحدث عنه قبل قراءتك دير شي كلمة. قلت الجمال كل أنواع الإبداع الجمالي والفني. يقول عنه واحد الكاتب عبقري الرواية الروسية سميتو دوستويفسكي، كاتب روايات، لاش قريتو بعض الروايات ديالو، رواية عالمي معروف كبير، جريمة والعقاب، الإخوة كرامازوف إلى آخره. يقول إن الجمال وحده ينقذ العالم. وحده الجمال ينقذ العالم، ليس إلا الجمال ينقذ العالم. ما معنى أن ينقذ العالم الجمال؟ طبعا الجمال بمعناه الشامل، جمال كل أنواع الإبداع الإنساني. هذا أول. وطبعا لو أن العالم كله استجاب لنداء الجمال، أي جمال كل أنواع الإبداع الإنساني، لربما لحتما لكانت حياة الإنسان على هذه الأرض أجمل وأفضل وأحسن حالا ومآلا. لماذا؟ ببساطة لأن لأن الإبداع الإنساني حافل بكل القيم الإنسانية التي نسميها نبيلة. الإبداع لا يمكن أن يكون إلا جميلا، ولا يمكن أن يكون إلا إنسانيا معاديا لكل ما ليس في مصلحة للإنسان. معناها يحافل بقيم الخير، الجمال، الحق، العدل، المساواة، الحرية، التسامح، وينبذ كل ما عدا ذلك من شرور تعرفونها جميعا، نعرفها جميعا، من سواء كان استبداد، الظلم، الطغيان، أو الجور، الظلم، أو عنف وتطرف وإرهاب إلى غير ذلك. فإذا الإبداع الإنساني هو المرآة الحضارية للإنسان، ماشي غير في الآن أو في غدا، ولكن في كل زمان ومكان. ويبدو حسب بعض كثير كيكتبوا هذا الشيء في المفكرين أن الحضارة الإنسانية، يعني شنو هي الحضارة الإنسانية؟ ملي كتكلموا على الحضارة كتكلموا عليها مادية وروحية. فإذا العمران الإنساني المادي ما بقي ولا يبقى منه إلا القليل، ولكن الوجه الآخر الذي يبقى ليس هو الإبداع، هو ما تتوارثه الشعوب والأجيال عبر العصور والحقب من جمال، حتى ولو كان شفويا، إذا لم يدون كيتدون. ولا يوجد أي شعب مهما كان متخلفا أو بدائيا، لا يوجد، حتى ولو كان في أدغال إفريقيا
عراة أو حفاة لا يمكن أن تخلو حياتهم من جمال إبداعي مهما كان بداعيا، على شكل رقص يعني بحال الحيوانات والإنسان كله، يعني الرقص ضرورة إنسانية كالفرح الحزن وغير ذلك، أو على شكل ما يخلف ما ينقصه إلى آخره على الكهوف والمغارات أو في أوانيه وملابسه وإلى آخره. على كل لن أطيل. الأخ قبل قليل التلميذ تكلم عن الشعر، ما معنى الشعر. أولا الرجاء كنمشي منذ سنوات كثيرة وأنا كنزور بعض الثانويات جميع الأسلاف كيتكلموا على الشعر باعتباره محفوظات، فالرجاء أن لا يعتبروا أن لا نعتبر الشعر محفوظات. طبعا يحفظ، حفظه شيء ماشي سلبي، جيد، ما حفظنا مزيان، ولكن الشعر ليس مجرد حفظ واستظهار، الشعر أكبر من ذلك وأقدس من ذلك. الشعر يعني هو إبداع حضاري إنساني أرقى وأسمى وأبقى من أي شيء صغير ديال الحفظ. ولكنه كما قال لا يمكن أن يعرف أو يوصف إلا بكونه شعرا. شعر بحال شي واحد بلا ما نتكلم لكم على تعريفات كثيرة، واحد تعريف إنجليزي ما هو الشعر، فقالت واحد كاتبة إنجليزية إيديث ستويل قالت لي الشعر هو الشعر هو الشعر هو الشعر، يعني لا يعرف. وقد احتار في تعريفه، وسولوا الأساتذة ديالكم، يعني احتار في تعريفه في تحديده جميع الفلاسفة والمفكرين والنقاد والباحثين والدارسين، لأنه الجمال له مقاييسه نفسها غير مطلقة، يعني نسبية، ولا يمكن تعريفها يعني أن يكون له تعريف مانع جامع في كل عصر ولدى جميع الناس على حظ أو على قدر سواء. علاش؟ لأن هذه المقاييس تختلف إحساس بها من فرد إلى آخر وعبر كل العصور. العصر الجاهلي الشعر ليس محصورا فيما قبل الإسلام، العصر الجاهلي الشعر أسبق من النثر أيضا. الشعر وجد منذ أن وجد الكائن الإنساني البدائي على وجه هذه الأرض. الشعر بمعنى اش معناه؟ معناه الإنسان اللي كان حافيا وعاريا، وقبل أن يكتشف أو يكتشف حتى النار ويكتشف اللباس أو يكتشف المسكن، كان له طبعا إحساس وشعور، فكان يعبر عن ذلك بشتى الأساليب، طبعا بالغرائز، بالخوف، بالفرح، يعني بالركض في الغابات، في كل مكان. فكان يتخذ له أسلوبا كيتخذ ليه أساليب للتعبير عن مشاعره، تعبير إما بالرقص، بالغناء، بالسورة، بكل أشكال، أو بالرسم. قبل كيمشي يقنص حيوانات كان كيرسم على بعض الكهوف والمغارات على الحجر. على كل الشعر أقدم من النثر. علاش؟ لأنه كان شفويا، كان غناء، والإنسان فطريا ميال إلى أن يعبر بجسد. ما كيمكنش بحال كي واحد كاتب كتاب سميتو الفن دار المهم ضروري بلا ما نقول لكم سميات مكتوبه، يعني ما كاينش مثلا في اغاني الحصاد، اغاني ديال الامهات
ملي كتبغي تهدهدوا طفلها لكي ينام، اغاني البحاره في البحر وغير ذلك من الاعمال. هل يمكن ان يمارس، ان يقوم الانسان بعمل جسدي ما دون صوت؟ لا يمكن. هناك دائما اصوات، هذه الاصوات حافز نفسي له. اللي كيبغي يقوم باي عمل جسدي يرافقه اصوات. هذه الاصوات عباره عن بحال الام مثلا ملي كتبغي تهدهد في المهد صبيها تغني له لكي ينام. كذلك اغاني الحصاده، كتعرف الناس كتسمعوها في البوادي وكذا، واغاني الحداة اللي كيمشيو في القوافل في الصحراء وغير ذلك، ما كيمكنش يمشي هو ساكت، كان كيغني لكي يقاوم فيه الخوف الحزن، وايضا ليحفز ناقته على السير. من هنا جاء مثلا في العرب عندنا ولد الشعر من حداء الابل. حداء الابل لانه كان كيغني والناقه ديالو ولا الجمل ديالو، هذاك الغناء كيساعدو على كل. بغينا نخلصوا من كل ذلك الى ان الشعر ماشي مجرد مطلق فن، ولكن هو عمل وظيفة ضرورية نفسية وجدانية للإنسان لكي يحيا حياته اليومية عنده هذا النوع من الكلام. هذا الشعر الإخوة والأخوات تعرفونه يختلف من شعب إلى آخر ومن جيل إلى آخر ومن عصر إلى آخر. اش كيبغي فيه الواحد؟ الشعر هو الشعور، عفوا، طبعا هو إحساس ومشاعر وعواطف، ولكن كل الناس عندهم مشاعر وإحساسات وعواطف. إذا كل الناس شعراء، صحيح، هذا صحيح، كل الناس شعراء، ما كاينش فرق واحد شاعر. ولكن هناك ماشي كلشي الناس كيكون نجار ولا حداد ولا يمارس أي حرفة، ولا أستاذ ولا معلم ولا طبيب ولا غير ذلك. فإذا الشعر اختيار من يريد أن يكون شاعرا، كمن يريد أن يكون نجارا أو يريد أن يكون حدادا أو يكون مدرسا وإلى آخره. فهو اختيار ماشي مهنة، اختيار هوية. اسمحوا لي ما عرفتش كنعبر شوية على حساب الوجوه ديالو، يعني عن هوية عميقة البنية، ماشي أشياء بسيطة، ماشي يعني خشب وكذا ومجرد، ولكن هوية حضارية، هوية